إينا مدينة، إينا مرسى، إينا مرسى؟ اسفي. زوينة اسفي. عندنا المليح. هذاك الشيء اللي باين، تبارك الله. ها انتم الاخوان، كما كتشوفوا في الصوره، كاتبه الدولة المكلفه بالصيد البحري زارت المرصى ديال الدار البيضاء وسولات على الحوت ديال اش من مدينه، وعرفنا المدن، يعني الحوت اللي حضر تماك عرفنا المدن مناش كيجي، ومن هنا فهمنا بان الحوت الاخوان راه كيجي من البحر، وعرفنا بان البحر راه مالح وعايش فيه الحوت، ولله الحمد عرفنا هاد الامور هادو، باش ما يجيش شي واحد ويكتب لنا في التعليقات ولا يقول لنا لا، الحوت راه كيصيدوا في جبل توبقال، لا لقاوه في l'autoroute اللي بين اكادير ومراكش، لا راه لقاوه كيعلفوه في واحد الكوري كاين بين بني مسكين وبني ملال. لا الاخوان، راه الحوت كيجي من البحر. من هذا المنبر كنشكروا البحر اللي كيعطي لنا الحوت، وكنشكروا الحوت اللي عايش في البحر، وكنشكروا الصياده اللي حضروا في المرسى، وكنشكروا المرسى اللي استقبلت لنا الصياده، وكنشكروا المرسى تستقبل لنا الحوت، وشكرا للحوت اللي حضر في المرسى حتى هو، شكرا للصحافه، شكرا للناس اللي تجوقوا. الثمن، لا، الثمن ماشي من الاختصاص ديالنا، الثمن من بعد، ما عندناش الوقت نسولوا على الثمن. حنا كان الهم ديالنا نعرفوا الحوت ديال فين، وهذا الشيء اللي كاين، ودابا عرفتوا الحوت من ديال فين. المهم الحوت راه ما كيعلفوش، راه كيجي من البحر. راه تقولوا لي راه من بني مسكين ولا من.